باش ما تمنيتو. وان شاء الله بمناسبة العيد المولد النبوي بغيت نصايب معكم، نشارك معكم واحد الغوسيت ديال الصابلي اللي كتجي صراحة الله ناجحة وهي المعتمدة عندي. تا الوليدات تيبغيوها بزاف خصوصا دابا مع المدرسة، يعني هي اللي تقدروا عليها بزاف. ودابا غادي نخليكم مع المقادير اللي غادي نحتاجو فيهم 250 غرام من الزبدة ديال الاكل، 4 بيضات، جوج ديال الساشيات عفوا سكر فانيل، جوج ديال لا لوفير شيميك خميرة الحلويات، كأس من الزيت المائدة، جوج كؤوس سكر بودرة، واحد الكأس من الكوب. وبالنسبة للدقيق غادي نحتاجو كيلو من الدقيق. بالنسبة للتزيين عندنا شوكولا غالا، نيستلي، اللوز قليل من اللوز اللي سبق لي وقليتو نشفتو، يعني فسختو وقليتو نشفتو، الجليكوز باش غنكوليو الصابلي ديالنا، الملمع. وهاد القطاعات كيبقاو على حسب الاختيار واللي عندكم متواجدين في المنزل ديالكم غادي تقطعوا بهم اللي ديجا عندكم. غنحتاج المهم غادي نختار شي شكيلات معكم اللي غادي نقطع بهم. قلت لكم كيلو من الدقيق، يعني يكون نوعية جيدة. وغنحتاجو هادو ديال الصابلي اللي كان نصاوبو بهم الصابلي بريستيج اللي كنديرو فيهم الشوكولا. بعد عاد غادي نحتاجها. دابا على بسم الله غادي نبدا. غادي نوضع البيض في شي انيه. اولا ندير البيض ديالي في واحد البول، ها هو نسيت ما حطيتوش قدامي، ابخي عاد حطيته. اولا غادي نوضع الزبده، غادي نضيف عليها السكر بودره، سمحوا لي جات تصوير هذا المقطع كان عند بالي راه كيتصور حيت عندي الاضاءه مجهده وما بانش لي انا حيت كنصور بالتليفون وما بانش ليا بلي ما تيصورش يعني البلاصه اللي تنخدم. وضعت قليل من الملح، السكر بودره مع 250 غرام من الزبده ديال الاكل تكون نوعيه جيده. من بعد غادي نضيف البيض من بعد ما نخدم. عاد انتبهت بان التصوير كان بعيد. انا وضعت السكر بودره نخوي هذا باش يبان لكم. الان غادي نبدا تنخدم في داك السكر بودره مع الزبده، قبيصه ديال الملح حتى كتنسجم وكترجع على شكل بوماد، يعني باش كتعطينا الضوء. من بعد عاد نضيفوا عليها البيض حتى نضيفوا الزيت، اولا زيت المائده. هاد الصابلي صدقوني كيجي رائع البنات والميمات وكاع اللي يتشهى الصابلي وبغات تصايبو بهاد الطريقه غادي يجي ناجح معكم 100%. على حساب البنات غير جربوه وماشي ضروري ديروا ليه بالنسبه للشوكولا وبالنسبه للجليكوز واللوز. انا صدقوني واحد اللاطه غادي ندهنها فقط كندير القليل من البودره ديال نيسكافيه وتندير صفار البيض وتنطربها مزيان وتندهن الوجه ديال الصابلي. هو فقط هكاك بداك النكهه ديال الزبده
وبداك مدهون كيجي لامع على الوجه ديالو، يكفي يعني بلا ما كيجي هش ومرمل، تيدوب في الفم بلا ما تحتاجوا تزوقوه لا بالشوكولا، غير بالنسبه للوليدات. وبالنسبه هكذا مناسبه العيد المولد النبوي الشريف، يعني غادي نزوقه شويه، لا شويه د اللوز نيسكلي الشوكولا على حساب التزيين، على حساب الذوق. انت نبدا من بعد ما وضفت السكر، ضفت السكر فانيل جوج ديال الساشيات، غنبقى نضيف بيضه حتى كتختفي البيضه، عاد كنضيف البيضه الاخرى، يعني البيضه تلو الاخرى. من بعد ما كتختفي البيضه تماما عاد كنضيف بيضه واحده اخرى حتى كتحسوا بالخليط تهوى معكم ولا مهوي. السكر ما تيبقاش يبان، ولو انه السكر بودره خصو يتخدم جيدا مع الزبده باش كيرجع شكل بوماد. عاد يمكن لكم تضيفوا البيض بحال هكذا. نتوما كيجي الخليط مهوي، تحسوا به خفيف في يديكم. ودائما كنخدموا بيدينا افضل من الفوي. ممكن اللي بغات مهم دير ليغون ديال لا فارماسي زوينين بزاف، مي انا ولفت كنخدم بيديا هكا. شي اشياء اللي كيكون فيهم شي حاجه كتصبغ اليدين واخا يمكننا نستعملهم. دابا تنوضع خميره الحلويات بيكنج باودر، ابخي كنضيف الدقيق شيئا فشيئا حتى كنكمل، يعني شويه بشويه. كندخل لنا كيلو من الدقيق، كيدخل لنا تماما كيلو من الدقيق. نبقاو نجمعوا الجوانب الوسط. والعجينه ديال الصابلي كيف ما تعرف الكل ما كتعجنش، فقط كنلموها كما كتشوفوا، فقط كنلم بالاصابع، كنلم العجين او خليط عجينه الصابلي. اسمحوا لي البنات، انا كل مره تنكحز شويه الكاميرا ما كتبين ليش ملي كتكون الضوء، يعني ما تيبان ليش انا واش راها كتصور مزيان، واش قريبه ولا بعيده. عاد كنتابع. نتوما تشوفوا غتهز لي تماما كيلو من الدقيق. الكاس ديال الكوك اللي بغات تضيفو واللي ما بغاتش حسب الذوق. كيجي نفس النتيجه، نفس فقط انا لوغو كيعجبني. اللي ما بغاتش تضيف الكوكو البنات راه رقيق رقيق جدا، واللي ما بغاتش زعما تضيفو ماشي ضروري، فقط كتكتفي بالدقيق. هاد الصابلي كيجي ناجح 100% بهذه الطريقه. يعني ماشي ضروري اننا نضيفو ليه الكوكو او النشا نشا الذره. انا من كنبغي نزوقو لا ما كنضيفش ليه لا مايزينا، لانه كيجي داك الساعه تيتهرس بزاف، كيوقع لنا كيتكسر. يعني فاش كتبغيو تجبدوه تهزوه من اللاطه كيبقى كيتكسر معاكم. لا مايزينا كتخليه يجي خفيف بزاف هكذا، كيجي هش وخفيف ولكن ما كيتكسرش. انا بديت صافي لميت العجين ديالي ديال الصابلي. نتوما تشوفوا
لا كونتيتي ديال العجين. ما كتبقاش تلتصق باليد، صافي كنلموها كتجي بحال هكذا. والان غادي نغطيها بواحد الفيلم اليمونتير مدة ديال 10 دقائق فقط لا اكثر. من بعد الا كان الجو سخون، دابا الحمد لله المهم كاين مره كيكون الجو بارد مره سخون على حسب ملي تكونوا كتخدموا فيها وشفتوا لا كويزين عندكم سخونه ولا شاعلين الفران، ولا ضروري ما غادي توضعوها في الثلاجه فقط، في الثلاجه لتحت، يعني ما توضعوهاش في الكونجيلاتور في المجمد، وبقاو تهزوا قطعه قطعه وتخدموا. وهنا ما بين جوج ديال الوراق ديال السورفيليزي، ورق السورفيليزي غادي نوضعوا ورقه من التحت، ورقه غادي نغطيو بها لاباط صابلي، وغادي نبقاو نطلقوها ما بين جوج ديال الورقات. كنصحكم ما ترشوش الدقيق العجينه الصابلي باش تيبقى محافظ على القوام ديالو وعلى الليونه ديالو، ما تيجيناش ناشف. يفضل ديروا هكذا مع ما بين جوج ورقات ديال السيرفيليزي او بابي كويسون هكذا. تيجي ساهل البنات، سهل جدا، يعني باش تلقوا لاباط صابلي ما كتاخذش معكم بزاف الوقت وسهله، يعني ماشي عجين اللي هو شاد راسو ولا فقط، يعني العجينه رخوه تبقى ما كتلتصقش نهائيا. اللي بغى يوضع المارغرين له الاختيار، المهم من نفس المقادير نفس. انا كنفضل عجينه الصابلي نديرها بالزبده ديال الاكل، ولكن ممكن ديروها بالزبده النباتيه. دابا غناخد هاد القطاعات، قطاعات حسب اذواق تختلف، كل واحد يدير الشكل اللي يحب. واحد لاطا درت فيها ورق الطبخ بابي كويسون، ودابا غادي نبقى نقطع. درت هاد الشكل على شكل التفاحه، بابيو. الوليدات كيبغيو هاد الشكيلات بحال هكذا. ناخد قطعه واحده اخرى تيكونوا قدامي بزاف، تنحير تنبقى نقطع بهذا الشكل وبهذا الشكل. ويفضل انكم تحطوا واحد جوج ولا ثلاثه فقط قدامكم باش ما تبقاوش تقطعوا اشكال مختلفه، كيحيروا هاد القطاعات ديال الصابلي. صافي كنقطعوه كامل شوف بحال هكذا. تناخذ واحد سبايتول تنبقى نهز بها الصابلي ديالي بحال هكذا.
والنار غتكون متوسطة. بالنسبة للفران ديال الضو غادي تشعلو عليه 180 درجة من التحت والفوق مع المروحة تكون خدامة. والفران ديال الغاز يعني غادي ديروه تشعلو عليه فقط من التحت حتى كيوجد الصابلي وكي تحسوا به صافي يعني ناضج. كتهبطوه لتحت باش ياخد فقط داك اللون الذهبي فاتح فقط وكتخرجوه ما تاخدش معكم بزاف ديال الوقت. المهم هادو شكيلات كنوريكم شكيلات اللي قطعت. وبالنسبه لهاد العجين هذا الزوائد اللي تيبقاو لنا ما تنعجنوهمش نهائيا فقط تنلموهم وتنوضعوهم ما بين الورق ديال بابي كويسون وتنوليو نورقوهم لان عجينه الصابلي ما خصهاش نهائيا ترجع تعجن باش كتبقى محافظه على الهشاشه والليونه ديالها باش ما يجيناش الصابلي قاصح. فقط كان بحال العجين المورق يعني داك الزوائد تنلموهم وتنرجعو نورقوهم ما تنعجنوهمش عاد تنورقوهم. بحال هكدا. المهم انا ما بغيتش نحذف حتى مقطع باش نوريكم كامل المراحل. بحال هكدا العجين كنجمعوها فقط هي مساعده العجين كتكون رخوه فقط كنجمعوها تنديروها في الوسط كما شفتوا ندير عليها البابي وتنرجع نورقها مره اخرى بحال هكذا. المهم انا تنوريكم جميع المراحل باش كينجح معايا الصابلي ودائما عندي معتمد يعني كنحط لكم الوصفات اللي تنكون مجرباهم ومعتمداهم يعني هما اللي تنديرهم دائما. انا غادي ندير هاد القطعه لي اوفال بحال هكذا. المهم شكيلات كيجيو زوينين. هادي عندها جوج ديال من هاد الجهه ومن هاد الجهه كتقطعي بها باش كيمكن لك فاش كتبغي تلصقيه صابلي كيجيك واحد الفراغ باش كتعمريه. انا درت اللاطه الاولى في الفرن ودابا تنقطع معكم اللاطه الثانيه. العجين احتفظت به في الثلاجه وتنجبد يعني شويه بشويه وتنورق لان الجو شويه سخون مع الفرن مشعول مع هاد القطعه عندها جوج ديال كتقطع من هاد الجهه ومن هاد الجهه جهه كتكون سامبل وجهه كتكون فارغ فيها الوسط فارغ. درت هاد الشكل شكل الشجيره
صدقوني بلاش ما يتزوق هاد الصابلي كيجي روعه. خليوه غير هكداك. انا فقط كما قلت لكم الوليدات كيحبوه بالنسبه للكراميل شوكولا، تيبغيو الوليدات هادشي. غادي نبقى ماشيه معاكم بحال هكذا حتى غنكمل كامل العجين ديالي. الشجيرات كيجيو رائعين، الشكل ديالهم كيجي زوين بزاف. لاشكال اخرى مره واحده اخرى ان شاء الله. والان هذا هو الصابلي، هذا الصابلي من بعد ما وجد. انا غادي ندير الجليكوز، نسخن الجليكوز مع القليل من الشوكولا. واللي ما بغاتش هاد الوصفه دير معاها الشوكولا، اللي ما بغاتش دير الشوكولا مع الجليكوز ماشي ضروري، ماشي ضروري البنات. غنديروا الشوكولا نواغ حتى هي في البان ماغي دوب، نقطعوهم بحال هكذا ونديروهم في البان ماغي كاسرول، في قلب كاسرول بحال هكذا، نديروهم فوق نار هاديه تيذوبوا. وهاد الوصفه اللي بغيت نوريكم هنا، اللي بغات تعتمدها كدير 2 ملاعق من الجليكوز و4 أو 5 قطع من الشوكولا بلون. ممكن تضيف عليها اي لوغو اخر، انا دابا الكراميل عندي. ممكن تضيف عليها لوغو ديال الفرامبواز او الكولور ديال الفراوله، كتلونها وكتجي رائعه. نوضعها فوق النار. انا غادي نبدا تنطحن في اللوز، نصاوب اللوز كونكاسي ديالي باش غادي نفند فيه، نديرو الزينه بلا ما داب ليا الشوكولا بحال هكذا. كنتمنى يكون واضح لكم التصوير. بان ليا باقي خصو واحد شويه باش يرجع رقيق شويه. نزيد نحاشيه 1 مينوت. فقط بحال هكذا. ها هو دا اللوز ديالي واجد. بغيت نقرب لكم الصابلي، نسيت ما قربتش لكم الصابلي. هادو اللي دهنتهم، هادو اللي دهنتهم البنات، دهنتهم بصفار البيض مع القليل 1 ملعقة صغيرة من القهوة سريعة الذوبان. ميلونجيتها مزيان ودهنتهم بالبانسو وتيجيو في هاد اللوين هكذا. وهادو اللي عادي اللي سامبل
هما نورمالمون ملي تيدهنوا صافي بلاش ما تحتاجوش انكم تزوقوهم، لان وليداتي كيبغيوهم هكذا وهكذا. صافي راني عزلتهم باش ما يعذبونيش فاش نكون كنزوق اللي خاويتهم زعما. دابا انا بديت كنزوق، مبغيتش باش ما نطولش عليكم في لا فيديو كنمونطيهم. كنديروا الجليكوز وكنلصقوا به، كنكوليو به. تنصوب 4-5 ديال الحبات، ابخي عاد كنعمرهم. بالنسبه للشوكولا دائما تكون حداكم واحد الكاسرول ديال الماء، يعني تكون يعني سخونه، باش ديروا فيها الشوكولا ديالكم وما يتقاش لكم بالماء، حيت الا تقاس بالماء تيضيع. دائما خليوه في الباماغي حيت دغيا كيشد راسو الشوكولا دغيا بحال هكذا. دي الشوكولا البيضاء انا خليتها كما هي، ما زدت لها حتى اضافه، غير الجليكوز. هنا كندير الكراميل، نتمنى النهار يعجبكم. هاد الصابلي المتواضع مرة أخرى إن شاء الله، مرة أخرى نصايب معكم صابلي بريستيج ديال السوابع والمناسبات. صافي انا ما خرجتش على هاد يعني على هذا الريتم هذا، بقيت في الشوكولا نوار، شوكولا بلون، الكراميل وصافي وناباج اولا الجليكوز وكنلصق وتنفند عفوا في اللوز كونكاسي اللي حضرت. المهم سبق لي وجدت معكم اللوز، داكشي علاش ما بغيتش نولي نعاود يعني فيديوهات ديالي السابقه انني وريتكم الطريقه كيفاش كنحضر اللوز كونكاسي. فقط كنوضع كراميل كان وليداتكم معكم يعاونوكم. انا وليداتي كانوا في ليكول مي يكون معايا يعاونوني، تيعجبهم يقادو الصابلي، كتخليهم هما يتفنوا معاكم كل واحد شنو يدير. دابا غادي نديمولي هذاك الشوكولا اللي ذوبت، راني وضعتهم في ديال الشوكولا بريستيج اللي تيجي بحال هكذا. كاين اشياء جميله، اشكال جميله جدا عند بائع لوازم الحلويات، عندهم اشكال رائعه. اختاريت اليوم هذا الشكل هذا، ممكن ديروا فيه حتى الشوكولا بلون. انا غادي نجبد معكم حتى الشوكولا بلون ابخي. دابا غادي نجبد هاد النوار. نتوما شفتوا كيفاش كيديمولاو بواحد الطريقه بسيطه، ما كيشدوش لينا في المول ولا. هانت نديرو الناباج
تنديرو في اللوز كونكاسي. نتوما شفتوه معايا حتى الشوكولا بلون صوبتهم بنفس المول بنفس الشكل. دائما الناباج جليكوز كل شيء في الباماغي باش كيتطلق. الناباج ماشي مشكل مي هانتوما كتشوفوا بالنسبه دغيا كيشد معانا لا الشوكولا ولا دغيا كيولي يتقبط معانا الجو كيتقلب كيكون بارد ولا المهم الشوكولا هي هذه. انا درت في واحد لابوش باش ما نخسرش ليهم الشكل ديالهم وما نضيعش لهم المنظر. وما ديروش البنات واحد الخطأ انا درته هو انني بديت كان مونطي وحده على وحده كنكوليهم بالجليكوز عاد بديت ندير لهم على وجههم ونزوقهم. لا كان خاص كل وحده تكون بوحديتها ودار لها ناباج ودار في اللوز كونكاسي وتحط وعاد نكوليوهم باش نعمروا داك البليصه اللي فارغه كتكون في الوسط باش المهم باش ما ديروش الخطا نفسه ديالي. وهذا كان هو الشكل النهائي ديال الصابلي ديال اليوم. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم وإلا عجبكم الصابلي ما تنساونيش من لايك واشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد ودائما شي كومنتير زوين بحالكم وعواشركم مباركة ان شاء الله. عيد ان شاء الله المولد النبوي مبارك. هذا كان هو الشكل النهائي كنتمنى يكون واضح بالكاميرا وينال الاعجاب ديالكم وبالصحة والراحة. الى اللقاء.